boli, jest w moim serce. السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد ولا شابيتر جديد من الموديول ديال لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. كنا اخر شابيتر شفنا اللي هو شابيتر 3 تيهضر على تريتمون دي شارج انديريكت. اليوم نشوفوا الشابيتر الرابع اللي هو ليارشي دي كو. بون اخر حاجه وصلنا ليها في الشابيتر اللي قبل هو لو طابلو هذا، طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. كما تنشوف هنايا عندي سيكسيون تتبقى لي لا سيكسيون برينسيبال، total de répartition secondaire, maintenant approvisionnement, production, distribution. تنجي تنقول لا ناتور ديال لونيتي دور كما تشوفوا اما 1 كيلو ديال لا ماتيغ بروميير اشتي ولا لو مونطون ديال لا ماتيغ بروميير اشتي. وبالنسبه للبرودكسيون تنشوفوا لي زور ديال المان دوف ولا لي زور ديال لا ماشين، وني الشيفر دافير ديال لا كونتيتي ديال البرودوي فوندو. تنجي عاوتاني تندير لا ناتور دونيتي دور حتى هي اخر حاجه تندير لو كو يونيتير دونيتي دور. مزيان، اول حاجه تنديرها بالنسبه لليارشي دو كو هو الطابلو ولا لو كو داشا اللي تنسميه عاوتاني كو دابروفيزيونمون. دونك اي كو، شنو هو لو كو؟ هو لونسومبل دي شارج. بالنسبه للكو داشا عندي دو شارج، عندي شارج ديال وشارج انديريكت. نفس الشيء بالنسبه للكو دو برودكسيون، عندي كو ديريكت دي شارج بلوتو ديال ودي شارج انديريكت. ونفس الشيء بالنسبه للكو دو ريفيان، دي شارج ديال دي شارج انديريكت. عندي في ليارشي دي كو ولا لي كو بصفه عامه عندي 3 كو. عندي كو دابروفيزيونمون اللي تنقولوا كو داشا، عندي كو دو برودكسيون، وعندي كو دو ريفيان. دونك بالنسبه لهاد لي كو اول كو تنحسب هو الكو داشا، من مورا تنتبعوا الكو دابروفيزيون ديال برودكسيون وتنسالي بالكو دو ريفيان. وكما شفتوا هنايا كاع لي كو ثلاثه بهم عندي دي شارج ديريكت ودي شارج انديريكت. دونك ديما اي كو هو لونسومبل دي شارج، وهاد لي شارج قسمناهم دو كلاس، دي شارج ديريكت ودي شارج انديريكت. دونك الا جيت للكو دابروفيزيونمون عندي دي شارج ديريكت دي شارج انديريكت، كو دو برودكسيون دي شارج ديريكت ودي شارج انديريكت، ونفس الشيء الكو دو ريفيان دي شارج ديريكت دي شارج انديريكت. نبداو باول كو اللي هو الكو دابروفيزيونمون. بالنسبه لهاد لو كو كما تنشوف لا شارج ديريكت هو لو بري داشا. ديما لا شارج ديريكت هو لو بري داشا من غير الا عطاوني شي دوني في التمرين. دونك كما تنشوف لو بري داشا تنجي تنحط لا كونتيتي ديالي، شحال شريت لا كونتيتي في لو بري يونيتير تعطيني لو مونطون. متفقين؟ لا شارج انديريكت، لا شارج انديريكت تنجي ديما لي شارج انديريكت كلكو سوا لو كو l'approvisionnement ولا البرودكسيون ولا دو ريفيان تنجيبهم من طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت تنجيب لهم من طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دونك تنشد لا كونتيتي A1 اللي هي هذه لا ناتور دونيتي دور، تنضربها في لو بري يونيتير اللي هو الكو ديال لونيتي دور. دونك تندير هذه فوا هذه تعطيني لا شارج ديال لابروفيزيونمون، لا شارج انديريكت ديال سيكسيون دابروفيزيونمون. ونجي نحطها مورا تنجي تحسب لو كو داشا ديالي، شحال تقام عليا لا ماتيغ بروميير اللي شريت، شحال تقامت عليا. بون كيما تنشوف هنايا لا كونتيتي ديما تنجي نحط لا كونتيتي اللي شريت في لو بري داشا، ما تنجمعش هادي زائد هادي، ديما تنجي لا كونتيتي اللي عندي هنا تنجي تنحطها هنا. موراها تنجي تنحط اول حاجه في لو كو داشا ولا لو كو دابروفيزيونمون تنحط لا كونتيتي ديالي اللي عندي هنا في البري داشا، لا كونتيتي اللي عندي هنا. ما تنجمعش هادي مع هادي، عندك شي واحد يجمع هادي مع هادي. دونك تنجي تنحطها هنايا، من موراها تنجمع لو مونطون هذا زائد A3 تعطيني المونطون X3، عاد تندير هذا قسم على هذا باش يعطيني لو بري ولا لو كو. من بعد ما درنا الكو دابروفيزيونمون ولا الكو داشا تندوز سي اي بي، تندير لافونتير ديالو. دونك اون فوا ساليت مع لو كو غندوز سي اي بي. هاد لو كو قلنا كو دابروفيزيونمون، دونك تنشري لا ماتيغ بروميير، دونك تندير لاشا ولا لابروفيزيونمون ديال لا ماتيغ بروميير. دونك هاد السي اي بي ديال ماتيغ بروميير تيكون عندي ستوك انيسيال عندي في لي دوني، تنجي تنحطو من موراها تنجي لي زونطري. شنو هما لي زونطري؟ هما الكو داشا، تنجي تنحط لا كونتيتي البري يونيتير لو مونطون. دابا السورتي ديالي على حساب لا ميثود فالوريزاسيون سورتي.
الا ما شفتوش الشابيتر ديال ليفالواسيون دي ستوك سيروا نشوفوا عاد كملوا لا فيديو. دونك دابا بالنسبه للسورتي على حساب لا ميثود ديال الفالوريزاسيون السورتي شنو نخرج في السورتي ديالي لا ماتيير بروميير لا كونسوميها في لو كو جي اللي هو الكو دو برودكسيون. يعني انا باش ندخل في السي اي بي ديال لا ماتيير بروميير شنو تندخل لو كو داشا لي زونطري وشنو هما لي سورتي هما لا ماتيير بروميير كونسومي فين في لي زاتولي ولا في لاتولي دو برودكسيون. يعني السورتي ديالي هي Y1 Y2 لا كونتيتي بريميتير مونطون وستوك فينال غيال تنكتب. الا ما عنديش ستوك فينال غيال داك الساعه تندير تيوري. هذا بالنسبه للسي اي بي ديال لا ماتيير بروميير. كما شفتوا اون فوا درت لو كو دابروفيزيونمون ولا لو كو داشا تندير اوتوماتيكمون سي اي بي ديالو اللي فيه لي زونطري هو لو كو داشا اما لي سورتي هما لا ماتيير بروميير كونسومي فين في الكو دو برودكسيون. من بعد ما درت السي اي بي ديال لا ماتيير بروميير لو كونت دانفونتير بيرمانون ديال لا ماتيير بروميير دابا تنجي اوتوماتيكمون تندير لو كو دو برودكسيون تندير دي شارج كيما قلت لكم اي كو تيكون فيه شارج ديال دي شارج انديال. لا شارج ديال عندي لا ماتيير بروميير كونسومي هي هذه اللي خرجت من لو كونت دانفونتير بيرمانون اي تنجي تنحطها اي ماتيير بروميير كونسومي اللي كونسوميها في هاد لاتولي ولا في هاد لا برودكسيون ديالك. من موراها لا شارج ديالك الثانيه هي المان دوف ديالك تمشي لا كونتيتي شحال من ساعه في لا ماتيير في المان دوف ديالك شحال من ساعه تنضربها بشحال الساعه تعطيني لو مونطون. من موراها شارج ان ديالك لي شارج ان ديالك كما تنعرفوا تناخذوا من طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج ان ديالك تمشي سيكسيون ديال البرودكسيون او تناخذ انا بلوتو لو نومبر دونيتي دوف بي 1 تنجي نحطها تمورا تنضربها في لو كو دونيتي دوف بي 2 من موراها شويه تعطيني لا شارج بي 3. اون فوا حطيت دابا لي مونطون ديالي هنايا في لي شارج ديالك ولا شارج ان ديالك تندوز اوتوماتيكمون لو كو دو برودكسيون اللي هو زد 1 زد 2 زد 3. نهضروا على زد 1 منين تنجيب لا كونتيتي كنت في لو كو دو برودكسيون ولا بلوتو كو داشا ولا كو دابروفيزيونمون هاد اكس 1 منين تنجيبها هي هادي في لا كونتيتي ديال البري داشا تنجي تحطها انا اما هنا لا بالنسبه لا برودكسيون لا بالنسبه لو كو دو برودكسيون بالنسبه لا كونتيتي اما تعطيوها لي في ليكزارسيس تعطيوني برودكسيون دو ليكزارسيس يقولوا شحال لا كونتيتي برودويت ولا تيقولوا لي كوم دوني بان مثلا شاك ماتيير كونسومي شاك ماتيير بروميير كونسومي مثلا كونسومي تعطيني ان برودوي فيه مثلا انا كونسوميت هنا 100 وقالوا لي شاك ماتيير كونسومي تعطيني ان برودوي فيه يعني كونسوميت 100 شحال نخرج من لا كونتيتي برودوي 100 ولا مثلا قالوا لي شاك ماتيير كونسومي تعطيني دو برودوي فيه يعني كونسوميت 100 وشاك ماتيير بروميير تعطيني دو برودوي فيه يعني 100 في جوج دونك 200 لا كونتيتي برودوي. هذه بالنسبه لزد 1. بالنسبه لزد 3 تنديروا بحال نفس الشيء اللي درنا نفس الغيزون تنشد لي مونطون اللي عندي هنايا وتنجمعهم باش نخرج زد 2 اوتوماتيكمون تندير زد 3 تنقسمها على زد 1 باش تعطيني زد 2. اون فوا تنسالي لو كود برودكسيون ديالي تندوز نيشان السي اي بي ديال البرودوي فين. هذا شفنا السي اي بي ديال لا ماتيير بروميير علاش انا تندير لابروفيزيونمون شنو تنشري لا ماتيير بروميير دونك تستوكي في هاد السي اي بي لا ماتيير بروميير. انا باغ كونطخ تندير لا برودكسيون خديت لا ماتيير بروميير خرجتها من هنايا ودرت لها لا برودكسيون شنو ولا عندنا ان برودوي فين دونك باش ندوز ستوك تنستوكي البرودوي فين يعني في السي اي بي ديالي هذا السي اي بي الثاني هو سي اي بي دو برودوي فين. بالنسبه للستوك انيسيال تيكون عاطيني في لي دوني ديال ستوك انيسيال ديال البرودوي فين. لي زونطري هما هادو اللي درت كو دو برودكسيون هما زد 1 زد 2 زد 3 هما لي زونطري ديالو. تندوز السورتي شنو السورتي هذاك لو كو دو برودكسيون دي برودوي ديستينا ا اتر فوندو ولا لي برودوي فوندو هما اللي تنخرجهم من السي اي بي ديال البرودوي فين. من موراها تجي ستوك فينال غير خاصني نشوف الا عطاوني ستوك فينال ديال البرودوي فيني نحطو وديك الساعه ندير بوني مالي كما شفنا في الشابيتر ديال ليفاليواسيون دي ستوك. إلا ما كانش عندي ستوك فينال غير تندير ستوك فينال تيوري. من مور ما درت السي اي بي ديالي ديال البرودوي فيني دابا تندوز الكود روفيان اللي هو اخر كود تنجي تندير لا شارج ديالها شنو هما لي شارج ديالها هما اللي خرج السورتي ديالي
Les produits finis destinés à être vendus, les produits finis vendus. Voilà les charges indirectes. Les charges indirectes qui me servent la table de répartition des charges indirectes. Nous avons des distributions, section de distribution. D1 fois D2, c'est un D3. D1 fois D2, c'est un D3. هكا نكونوا سالينا الشابيتر الرابع الهيرارشي ديالكو. نلتقى في الفيديو الجاي ولا الشابيتر الجاي اللي هو لي زيليمون كوريكتيف ديال الكود دو برودكسيون. وشكرا.